السلام عليكم، مرحبا بكم في نيكس اكاديميا. انا رضا، واليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم بزاف، واحد السؤال كيجيني ديما من عند المقاولين والمبدعين الجداد اللي يلاه كيبداو. السؤال هو: استاذ، صافي سجلت العلامة التجارية ديالي، la marque ديالي عند OMPIC، حميت السمية ديالي، دابا واش انا مقاد مع القانون؟ واش خاصني نخلص الضرائب ولا لا؟ هذه نقطة حساسة ومهمة بزاف، ويلاه نوضحوها مرة واحدة وبشكل نهائي. اول حاجة خاصكم تعرفوها، تسجل العلامة التجارية marque ما عنده حتى علاقة بالاعفاء من الضرائب. نعاودها، تسجيل la marque ماشي هو اللي كيخليك تخلص او لا ما تخلصش الضريبة. شوفوا، تسجيل العلامة التجارية هو اجراء قانوني باش كتحمي الملكية الفكرية ديالك، كتحمي ديك السميه، داك اللوغو، ديك السمعة اللي خدام عليها. هادشي مهم بزاف، ولكن هذه خطوة ديال الحماية، ماشي خطوة ديال تاسيس بنيه قانونية تجارية. إدارة الضرائب، l'administration fiscale، ما كتعاملش مع العلامة التجارية، كتعامل مع الشخص أو الشركة اللي مول ديك العلامة التجارية وكيمارس بها نشاط تجاري. والقاعدة الذهبية في القانون الضريبي المغربي واضحة: أي تجارة، أي نشاط كيدخل الفلوس، bien sûr غادي يكون عندك ضرائب. إذا العلامة التجارية هي مجرد أصل، un actif. السؤال الحقيقي هو: شكون مول هذا الاصل؟ شكون اللي كيدير التجارة بهذه السميه؟ هنا فين خاصك ضروري تختار واحد الشكل قانوني، une forme juridique. ملي كتسجل العلامة التجارية بالاسم الشخصي ديالك، عندك جوج ديال الطرق رئيسيه. الطريق الاول، تخدم كشخص ذاتي، personne physique، وهنا عندك اختيارات بحال نظام المقاول الذاتي، auto-entrepreneur، الا كان النشاط ديالك مقبول فيه، او نظام المساهمة المهنية الموحده، CPU، او الانظمة الحقيقيه، RNR و RNS. الطريق الثاني، تاسس شركه، والاكثر شيوعا هي SARL، وديك الساعة الشركة هي اللي كتولي مولات العلامة التجارية وهي اللي كتمارس النشاط. اذا خلاصه القول، الخطوة الاولى، حمي سميتك بتسجيل la marque، ممتاز. الخطوة الثانية وهي اجباريه، اسس واحد الهيكل قانوني للنشاط التجاري ديالك اللي مول ديك la marque، وذاك الهيكل القانوني هو اللي غادي يخلص الضرائب. ما تخلطوش بيناتهم. طبعا الاختيار بين شخص ذاتي وشركه هو قرار استراتيجي كبير، وهذا الشيء هو اللي كنفصلوا فيه بالارقام في الدورات ديالنا. الا بغيتي تعرف اكثر وتتعمق في الحالة الخاصة ديالك، يكفي تكتب كلمة نيكس في التعليقات، والفريق ديالنا غادي يتواصل معك باش يعاونك تنضم للمساحه الحصريه ديالنا. نتلاقاو في الفيديو الجاي.